الوطن وخارج الوطن، توحشناكم بزاف بزاف وغبرنا عليكم بزاف، وقلنا نشاركوا معكم هذا الفيديو. هانتوما احبابي درنا القطبان، ها هما قطعناهم ودرنا فيهم مطيشه والفلفله اطراف وشلت بصيله وحده. هانتوما احبابي، هانتوما ودرت خبيزات ديال القمح. هانتوما المهم قلنا نشاركوا معكم هذا الفيديو، تفكرونا ما نساوكمش حيت غبرنا بزاف بزاف. ودابا درتهم يتشواو احبابي في الشوايه. هاد الشوايه والله الا رائعة، كتشوي دغيا دغيا وزوينه. inox خديتها من بيم، والله الا صبرات ليا. هانتوما احبابي درتهم يتشواو وما كديرش الدخان بزاف بزاف. ها ما دابا شويناهم احبابي طيبات. هانتوما وفي العشية ان شاء الله غندير واحد قصريه ديال كسكسو العشاء، حيت غيجيو عندي شي ضياف. مرحبا بهم والف مرحبا. غنصب الكسكسو، غنوض غنديرو عام مزروب، غنوريكم ها كيفاش جا. وعائشة راه كتسلم عليكم، كتقول لكم توحشاتكم بزاف بزاف. كنسلم على العائلة. ها هما حبابي القصريه كي جات تبارك الله، درناها للعشاء. ملي غنديرو غنخرجوا ان شاء الله نمشيو لسيدي رحال عند الوالدة نشوفوها. هانتوما حبابي القصريه كي جات، ما شهيتكم. ما تنسوش ديروا لنا لايكات وكومونتيرات حبابي، اللي كيبغينا يتفكرنا ويدخل عندنا. ودابا مشينا عند الوالدة وخرجنا شاطئ سيدي رحال في العشية، الدنيا عامرة، وقلت نصور لكم عائشة ها هي مع العود. هانتوما حبابي هاد العودان غزالين. هانتوما الجو كيدير بالنهار كيكون عامر، وفي الليل بحال هكا. هادشي ديال الالعاب ديال الوليدات الصغار، كنا نخرجوا نمشيو يفوجوا. هذا الجمل هانتوما حبابي، قلت والله تنصور لكم نشارك مع.